اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل عليه صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات. اللهم صل عليه صلاة ترفع لنا بها الدرجات. اللهم صل عليه صلاة تحط لنا بها الخطيئات. اللهم صل عليه صلاة تحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتلبى بها الرغائب.